السلام عليكم احبابي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا مزيانين، تكونوا على خير. ما غنطولش المقدمه، غنحاول ندخل في صلب الموضوع. كنتمنى ما تنسونيش من اللايكات تاعكم حفيظه والبارطاج. واحد الجوجات اللي ما كيعرفوش قيمه الاخوه، اللي دائما كيتسناو شي موجه اللي يركبوا على من على ظهور اختهم بالسلبي. طلعت الاولى اللي هي الناموسه، وشفتوها في منبر اعلامي. جبدات الاخت سميره ودات دوك الدموع وحقا اختي وخاصني القناه باش نخدم على وليداتي، واختي عاونيني في القناه. ما قدرتيش تقولي الصحفي ما شاء الله عليا اياه، واخا يكون عندك حتى 100 دار بغيتي ديري قناه وتدخلي فيها، سير الله يسهل عليك، ولكن ما تبينيش بانك ما عندكش مره، وبان عندك عين هذيك القناه وخاص اختك تعاونك، وما قلتيش ليه هي ما عاونتك. ودابا اللي كيدعموك وكيتفرجوا فيك وقناتك كبرت وكتدخلوا واحد القدر، وما حامداش الله راه بسبب سميره. ما قديتيش تقوليها. غادي تنضاف ديك الاخت الماسونه صعصع الاخرى اللي غادي تخرج في الانستغرام كتبكي ومن اقرب الناس، واللي مونطاو واحد الصحافه ما نقدرش نقول الاسم كيحطوا الاخت سميره. علاش نطوا عاوتاني في هاد الفتره ديال المشروع ديال الاخت سميره؟ واش هادشي كامل غيره وحسد؟ واش بشفتو ما شاء الله نجح ليها المشروع والافتتاح، ونجح ليها حب الناس والقنوات كلشي كيدوي عليها ولي باج كلشي كيشجعها وكلشي كيدوي عليها؟ قلتو مادام دابا اختي دايره واحد الصاروخ، سيري بغيت ربي ينصرك اختي سميره في الانستغرام، قلتي راه انا نبدا نبكي ونطلع معاها. دونك كديري دعم انستغرام فابوره لا الهرنونيه، ماشي الناموسه هذه الناموسه شاده اليوتيوب والاخرى شاده الانستغرام. حيت لاحظت انك حطيتي فيديو اليوم في قناتك وفيه النشاط، فرحانه محتفله، فين هو اللي مريضه والبكا وداك الشيء، وفي التعليق حاطه بان كديري اشهار الانستغرام الجديد ديالك. واش نتيا على ود اختك وبالسلبي والشوهه والبز الاسود وباغا تركبي على الاسم ديالها؟ حيت انت عرفتي راه معمر الاخت سميره، ماشي معمر الاخت سميره راه ما دوزتوش على القليل باش تجيو تسامحكم، ولكن هي اللي على الحق تسامحكم ولا ما تسامحكمش، راكم خوت مهما كان. ولكن حنا عارفين في هذه الفتره ومن شحال هذه كاين تشنج، يعني ما غاداش تركبي على الاسم ديال اختك سميره، ما غتركبيش عليه بالايجابي حيت ما عندكش تواصل معاها. اراش ندير؟ بقى لي حيد الايجابي كيبقى السلبي، اراشد في السلبي. طالعه موكي وتهرنطي في الانستغرام وبنادم كيحرش عليا وصحاب التعالي كيحرشوا عليا ومن اقرب الناس، وكتلمحي كيما اختك خرجت ليها انتي كتلمحي، حيت راه ديما ولات الشياط كترجع اللور. زعما واش ما تصدمتوش يوم افتتاح حب الناس الاخت سميره؟ سوليني انا اللي كنت ناس ما عندها لا قناه لا منفعه لا والو، بيته جايه من اكادير، وقفت معاهم هي وبنتها جايه من اكادير، قالت لي بغيت نشارك الانتصار ديال الاخت سميره. فيها المراه المغربيه بصفه عامه، وهذا الشيء اللي وصلت ليه راه بحال وصلنا ليه، وعاد من غير ناس فاس ناس مراكش بزاف د الحوايج. ما قلتوش ربي ناصر الاخت ديالي نزيدو ندعموها؟ شوفوا الناس البرانيين، قنوات منين ومنين، متتبعين منين ومنين، جاو ساندو اختكم وانتم في الوقيته اللي تفرحوا ليها وتساندوا وتقولوا مسامح كريم وتعاودوا تبداو صفحه جديده، باكن كتخرجوا تغلطوا الراي العام وباقي كتضربوا فيها. انتي شديتي الانستغرام
والناموسه الهرونيه شدات اليوتيوب اللي طالعه في منبر كتبكي وكتقول لي انا ما بغيت والو، بغيت غير نكبر وليداتي بالقناه، بغيت نخدم، بغيت غير ندخل من القناه. قال اش كطلبي؟ قالت لي بغيت اختي تدعمني وتوقف معايا، زعما راه ما كتوقفش معايا. ناضت الخط الثانيه هذه ديال الانستغرام، دخلات عندها في فيديو اللي حطيتي الناموسه اليوم كتكتبي ليها انا نوقف معاك وعقلنا نعقلوا على الخير بك الناس صغار، زعما كنتي كتوقفي معانا ماديا ومعنويا، جا الوقت اللي نوقف معاك، واللي ما بغاكش ما بغيناش، اللي ما بغاكش ما بغيناش. الاخت سميره نصرها الله ومع رضا الوالدين، وشفناها في الافتتاح مع ميمتها ومعها الوليد ديالها اللي قطع معها الشريط الاحمر، ومعها الاخ ديالها ومعها العمه طاطا بديحه، مهما كان عندها حب وغادا كتفوق. وانا يا اختي جيتو كون خليتو البراني اللي كينهش هذاك راه كنقولوا ليه براني، اما نجيو عاوتاني نرجعوا نفس الفيلم خواتات. المخيره فيكم شابعه ما شاء الله، انا دائما نقول لكم ما شاء الله والله يزيدكم حيت هذاك رزقكم، ولكن الانسان ما يطمعش. ما شاء الله بديوركم، باراضيكم، بحرفتكم، بصنعتكم، وحليتو قناه. شكون ما كانتش الاخت سميره انا نجيكم فاس، اللي بغى يتقلق يتقلق، انا كلام بصح نقولوا. شكون ما كانش الاسم ديال سميره شي بتحلوا قنواتكم، تجلسوا عامين باش يلاه تجمعوا 1000 ابوني 4000 ساعه، وتولي تحطوا فيديوهات وتجيب لك هذا 300 فيو، هذا 200 فيو، هذا 400 فيو، والله ما خلصتي ملايين على قنوات يديروا لك الدعم. ولا وليتي شتي واحد 10 20 كا. نتوما ما شاء الله بفضل الاخت سميره وبانت معكم 100,000 فيديو وبارطاجاتكم ودوات عليكم وراكم خواتاتها وكتبين راكم خواتاتها، والناس كيدخلوا عندكم على اساس انكم اخت سميره. فعلتوا القناه كتحطوا فيديوهات، مره يجيبكم 30 كام، مره 60 كام، المناسبات 100 كام، 200 كام، هادشي كامل شفتوه معاها. مولات الانستغرام راه كيشتي معاه مليون في المشاهده، مليون ما عمرك حلمتي بها، شفتيها مع الاخت سميره. وهادشي كامل وقال لكم الاخت سميره ما دارت والو، والاخت سميره خيبه، والاخت سميره سحور ما سحور خواتاتها. انا عقت بيكم راه في هاد المده بالضبط ديال الافتتاح وبيشفتوا ما شاء الله كتخدم على الانستغرام ديالها وكتروج للمشروع ديالها وغاده في تألق، والناس قبلوا المشروع، ماشي قبلوه يعني تقبلوه بواحد الرحب. هذاك المشروع ديالها حبوه، عجبهم داكشي اللي دارت في المشروع، نال الاعجاب ديال الناس. وما شاء الله كاينين قنوات في عالم الانستغرام اللي مدعمينها بحبها وبحب المشروع. اراش نديرو مادام ما كندوش معها ما غنستافدوش معها، راه عاوتاني نجيو لهاد السلبي ونضربوا فيها وميمطو كنهرسوها، وميمطو حنا كنطلعوا حتى حنايا نطلعوا الانستغرام نطلعوا اليوتيوب عاوتاني يبشوها على اختنا. حيت سميره، حيت سميتها سميره وهي مولات المحل وهي مولات القناه ومعروفه بحب الناس وكسبات حب الناس وحب القنوات وحب الانستغرام وحب زعما باز لوجهكم. واش هكا الناس كيتعاملوا مع خوتهم؟ ولا لا بصح تكون انا عندي اختي وعندها قناه وما بغاتش تدعمني ما نديرش فينا هادشي كامل؟ واش عين الدعم والبارطاج دار فيكم هاد الحاله كامله؟ وراه حنا متتبعو كنا كنشوفوا ووصلتكم وبارطاجاتكم وورات قنواتكم الناس ودخلوا عندكم الناس وحلمتوش بواحد المشاهدات وشفتوها. واش بغيتو تبقاو دير لكم الرضاعه يوميا؟ راه ما يمكنش، راه حتى هي قناتها راه في واحد النيكيليبر وخدامه على 4 الوليدات تابعينا في واحد المدخول اللي يلاه كتدخل منه غادا تبدا تنفس وتحمي مستقبل 4 الوليدات تابعينها. وراه يمكن هذاك الشيء اللي نتوما عندكم ما عندهاش هي، يلاه بدات كتربي الريش الله يسخر ليها لا ولا كل مرأة المغربيه محقوره بغيت ربي يفرج عليكم ويسر ليكم.
علاش راه كنشوفها خدام على 4 الوليدات. بان لكم نتوما يا المخسور حط شي نفقه، هز شي ولاد في المدرسه، راه كلشي مسكينه لاصق فيها. راه 4 الوليدات راه ماشي ساهله، بمدارسهم مرضهم باكلهم مسكنهم ماشي ساهله. انا كنشوفها عندي ما شاء الله ولد واحد وربي رزقني عوين معاه واحد. الله يحفظوا لي يا ربي ويحفظ لكم جميعا وليداتكم، عطيتكم مثال. هاد حاجه ما بقات ساهله، باش توقفوا وديروا فيديوهات وتفرحوا ليها وتنشطوا معها وتدعموها خارجين كتنهشوا في الحما عاوتاني. اختي سميره داز عليكم اكثر من هادشي، حتى انت من اقرب الناس ومنهم هما نيت وضربوا في اعراضك منهم وبزاف الحوايج، وبقيتي دائما كبيره في عينينا، وبقيتي راقيه وبقيتي كلاس وما تنهزمتيش وما طحتيش، وباذن الله راكي دائما مصوره. شوفوا راه كل ما كيتزاد حب الناس ليها كتزيد الناس تعرف عليها. تحياتي لكم واحبكم في الله. ما تبخلوش هي بلايكاتكم، ما تنساوش اللايكات تاعكم محفزه والبارطاج اللي ما لهمش مشكورين مسبقا. نشوفكم في فيديو جديد في امان الله، مع السلامه.